صاي فهمتوني تلاميذ؟ لازم عليكم دائما. السلام عليكم استاذ، خصني كتاب تاع maths الا كاين. بنتي الا بغيتي ربي الخطرة الجاية طبطبي، ما كاينش داخله كوري تاع دجاج. اسمح لي استاذ، ما عندهمش باب في دارهم استاذ، عندهم ليزار. بلع بلع فمك انت، هضرت معاك انايا؟ خلاص سكتونا. هذا فساجين. شكون اللي عنده كتاب تاع maths يعطيه له؟ ما عندناش اختي، صرفي على عمرك. طلابه شي هي مسطحة، راهم يديروا كيما هكايا. ما كاش كسره يابسة اختي. انا هضرت معاك نتايا؟ راه ما تهضرش معايا، يمشي. حنا ما نمدوش كتوبة. على راكي تخزري فيا؟ متزوج وعندي ذراري، غير روحي. مانيش نخزر فيك، الله يهديك، نخزر فيك على زينك. مسطحة. اه اسكت اسكت، على بالك بلي كراشيت فيها. هاي اريو من نيتك؟ العقلية والله لا sérieux. شعر rose. هذه يكراشوا فيها الناس، هذه تكلاشيها ماشي تكراشيها. عجبك الحال بوجهك كيما المهرز؟ ما عجبكش الحال؟ هيا خلاص، ما تضوش تمسخروا بزميلتكم وكربي خلقها كيما هكايا. معاك استاذ، راكي تبهدلي كي تخرجي للسحانه. راي راي في شعرك وروحي، كي نخرجوا نتحموا عليها. هذه مدام الاخر، نسيت كيف اسمه. شكون هذاك اللي مكور لي شعره؟ ايه هذاك. عطوني كتاب خلوني نروح. ما كاش، روحي اشري كتاب، صرفي على عمرك، ما كاش اللي يعطي لها كتاب. وين هذه؟ كي دايرين صامتين الرهج، صامتين كيما انتيا نلف على ال rose. دوك نوري لكم انا شكون. ما ديرش عليها هذه الدنيا، بالك الفصل الثالث ما نتلاقاوش. حتى الديناميت. اوه بومبا، الله اكبر.